السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم جبت لكم بسباس بطريقة واحدة اخرى كما راكم تشوفوا الحباب. ان شاء الله يلحقكم هذا الفيديو، يلقاكم بخير وعلى خير. ونبداو ونصلوا على الحبيب ونبدا في المقادير والتحضير. هنا عندي زوج مغارف زيت ونزيد لهم مغرف زبده، طبعا كي يحمى الطاجين نتاعي ونقصوا له النار. طبعا الطين دائما يطرطق، دائما تحافظوا عليه. ونزيد هنايا بصل، حبه بصل مقطعه رقيق، ونزيدوا لهنايا زوج فصوص تاع ثوم كما راكم تشوفوا. نزيد لهم زوج فصوص تاع ثوم ونقلوا البصل تاعنا هذاك حتى يذبل. وعندي astuce، عندي تدبيره: الطاجين كي يعود مشمخ من برا ما تحطوش النار direct، خلوه حتى ينشف ولا ما تغسلوش من برا باش ما يتكسر لكمش، ما يطرطقش. هذه تدبيره من عندي. ونقلوا هذاك البصل مليح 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 على نار قليله، وبعد نزيدوا هنايا عندي نص تاع صدر تاع الدجاج، نزيدوه ونحمروه مليح. ولازم شوفوا اللحم والبصل يتحمروا مليح باش الماكلة تجي بنينه. ونزيد هنايا عندي الكركم، عندي الملح، عندي القزبر مطحون، عندي الكمون، وعندي فلفل اسود، ونخلطو مليح مليح. و les épices اللي نسيتها راكم تشوفوا فيها في الصوره، راني ننسى les épices. نقلو مليح مليح خاطر راه الفيديو راني نجري فيه، الله غالب. نحمروا كامل هذاك المكونات تاعنا، بعد نزيدو هنايا كمية من الجلبانه كيما راكم تشوفوا. كي يعودوا نزربوا وتروحنا الهضره. ونزيد هنايا كاس تاع ماء يكون مغلي، ما نكثروش الماء باه ما تجيناش شرورو، ونغطوا عليه ونخلوه يطيب. ونجيب هنا البسباس تاعنا، غسلته ونقيته، قسمته على ربعه. كانت الحبة كبيرة قسمها على اربعه، ولا كانت صغيرة اقسميها على زوج، ونفوروه بالملح برك. ونجيبو هنايا كيما راكم تشوفوا فار وطاب البسباس هذاك تاعنا. نجيب البيضة تاعنا، قيمة الكمية تاعي تاع البسباس حطيت زوج حبات بيض، ونزيدوا لهم غير الملح والفلفل الكحل، هذا مكان. ونبداو نقللوا في البسباس تاعنا، ni حليب ni فرينه ni خمارة ولا هم يحزنون. بهذه الكميه، هذه الطريقه، هذا ما يجي فيها الطريقة هذه تاع البسباس، هذا ما يجي في البيض. ونبداو نقلوا في البسباس تاعنا كما راكم تشوفوا بال morceau حتى نكملوا كامل المقادير تاعنا والكميه كما راكم تشوفوا. اذا حبيتي تكثري زيدي في المقادير، حبيتي تقلي نقصي، انتم والعائلة تاعكم. كما راكم تشوفوا نقلوه يجي طيب طيب طيب، بنين بنين، يقطر بالبنه. المهم ما ديروش عليا وخلاص، تروح لي الهضره. هنا نقدموه كما راكم تشوفوا، ولا اروع، العين تاكل قبل الفم، ومع عصره تاع قارص، وشهيتكم في الجنه.